وصل إلى محدوديته بناء على عدة مؤشرات، على عدة عوامل اللي يعني فيما بعد يعني نرجع بها. ويعني ضرورة إعداد نموذج تنموي جديد كما يعني دعا إليه العالم المغربي في عدة آخر خطبه خلال السنتين الماضيتين. فهذا النقاش يعني حساس بدا الى وضع يعني لجنه خاصه مشرفه على بلوره هذا النموذج التنموي الجديد. ويعني الملاحظه الثانيه قبل يعني ما ندخل يعني عمق الموضوع، تنعتبر بان هذه المنتديات تشكل يعني لحظه مهمه في الحياه الداخليه لحزبنا، لانها اولا تتزامن مع الاحتفال بذكرى 60 لحزبنا، وثانيا هي يعني فرصه مهمه واساسيه لاعاده النظر في الفكر الحزبي، اعاده النظر في مرجعيات الحزب بجميع ابعاده، البعد السياسي والاساسي، البعد الاقتصادي والاجتماعي، البعد المجتمعي والثقافي والبيئي. ففيما يتعلق بالعرض الذي سوف اقدمه امامكم يتعلق بالجانب يعني الاقتصادي لهذا النموذج التنموي، فيتناول الموضوع اي نظام جبائي في اطار نموذج النمو الجديد، اي نظام جبائي في اطار نموذج النمو الجديد. ففي اعتقادي عندي واحد الملاحظه يعني جد مهمه: لا تنميه عميقه ومستدامه بدون نمو قوي سريع ومندمج. Pas de développement soutenable pérenne sans croissance inclusive et rapide. يعني كاين بعض يعني تناقضات بين المصطلحات. الناس يتكلموا على نموذج تنموي، بعض الناس يتكلموا على نموذج النمو. بالنسبه لي يعني النمو لا كروسونس هي جزء من التنميه، من الديفلوبمون، والنمو تؤدي الى التنميه، ولا نمو قوي وسريع ومندمج بدون نظام جبائي عادل ومنصف. الناس بعض المرات يعني تيخلطوا المصطلحات، كاين فرق كبير ما بين النمو وسيله النمو والتنميه. وانا يعني امام رجال العلم السي العادي بومو السي لبيس خروز، ويعني تنعتقد بانهم يعني حتى هما يعني تياخذوا هذه التناقضات بعين الاعتبار. فلقد بدأ وسمى هذا النقاش حول المنظومة الجبائية في المغرب خلال المناظرة الوطنية الثالثة للجباءات التي انعقدت بكرسوف في شهر ماي الماضي تحت شعار العدالة الجبائية. احنا بعادين على العدالة الاجتماعية الجبائية، غادي نذكر بعض المؤشرات، بعض العناصر كنا يعني نناقشوها فيما بعد. كان الهدف من هذه المبادرة الثالثة واضح، وهو إرساء وتنزيل أسس نظام جبائي جديد قادر على توسيع القاعدة الجبائية، توسيع القاعدة الجبائية وتعزيز الروح والقدرة التنافسية للمقاولات، la croissance de la compétitivité des entreprises خصوصا المقاولات الوسطى والصغيرة (TPE). وأخيرا دعم القدرة الشرائية للأسر، soutien au pouvoir d'achat des ménages. ففي هذا السياق كان الأمر يعني يتعلق بوضع ميثاق وقوانين قانون إطار اللي هو كادر خاص بالتنظيم الجبائي، لوا كادر ولا بروغراماسيون فيسكال مدتها ما بين 10 و 15 سنة. ثانيا وضع مجموعة من التوصيات بناء على يعني المقترحات التي أتى بها وزير المالية. وأخيرا صياغة القوانين المالية التي ستنسجم مع روح هذه المبادرة. فشخصيا خلال العرض الذي سوف لا يتجاوز 15 دقيقة سوف أتطرق من خلال العرض إلى تقييم موضوعي لهذه المناظرة الوطنية بالتركيز على محدوديتها وبالتركيز على الإكراهات التي يعانيها النظام الجبائي الوطني. وسوف يعني بكل تواضع اقترح عدد من يعني
نحاول بعض الافكار نقسمها معكم لوضع اصلاح جبائي يعني عادي شامل ومنصف وحقيقي. فاولا بغيت نرجع يعني باختصار الى السياق العام الدولي والوطني الذي عنده اثار ايجابي وسلبي على اقتصاد المغرب بناء على بعض المؤشرات. المؤشر الاول هو يعني الازمه في اوروبا منذ 10 سنوات. نسبه النمو في اوروبا لم تتجاوز ما بين 1 إلى 1.5%. وهذا يعني التدهور في نسبة النمو في أوروبا عنده آثار سلبي على يعني عجز سميتو لا بالونس كوميرسيال دو ماروك، عجز الميزان التجاري للمغرب. فنسبة العجز الميزانية التجارية في المغرب وصلت إلى حد يعني أكثر من 10% في سنة 2015 مخيفة. ثانياً وتيرة النمو في المغرب يعني تدهورت بكثير مقارنة مع العشرية 90. في عشرية 90 إلى كنتو تذكروا نسبة النمو في المغرب كانت يعني معدلها 5% بناء على سياسيات قطاعية طموحة في الفلاحة، في الصناعة، في السياحة، السد البحري إلى آخره. واليوم يعني نسبة النمو معدل نسبة النمو العشرية لم يتجاوز 3.5%. والإشكالية يعني الثانية بناء على ذلك هي بأن نقطة يعني النمو بالمغرب سيخلق فقط 8000 منصب شغل، ولكن في العشرية التسعينات هذه النقطة ديال النمو كانت تخلق أكثر من 30,000 منصب شغل. عندنا كذلك التفاوت الاجتماعي والمجالي. إلا خدينا ثلاثة ديال المؤشرات ما غاديش نطول عليكم. لو كوفيسيون جيني، لو كوفيسيون دو جيني يعني اللي تيبين يعني لا كونسونطراسيون ديال ريشيس في المغرب لم يتجاوز 0.4 منذ 20 عام. إلا خدينا مازال كاين 1.6 ملايين شخص يعني في الفقر في المغرب. داكشي اللي الناس اللي تيعيشوا حالة فقر في المغرب يعني الدخل ديالهم اليومي ما تيتجاوز $1. وعندنا مغربي على 8 اللي تيعيشوا ظروف الهشاشة، تعني بأنهم تيعيشوا مع أقل من $10 في اليوم يوميا. انطلاقا من هذه المؤشرات وما هضرناش الاخوان هضروا على مردوديات الاستثمار العمومي. يعني اليوم تقريبا الدوله يعني تستثمر تقريبا ما بين 75 و 80 مليار سنويا، ولكن المردوديات ويعني الاثار على خلق مناصب شغل يعني ضعيف جدا. ويعني المنتوج ديال الشغل لا برودكتيفيتي دو ترافاي التي لم تتجاوز 1.7% منذ تقريبا 20 عام. لكن كاين يعني بعض المكتسبات ايجابيه، مثلا البنيه التحتيه تنمو عليها الاخوان قبلي، وكاين يعني السياسات القطاعيه التي تكلمت عنها ايضا. لكن يعني اذا خدينا يعني الوضع الاقتصادي والاجتماعي في المغرب يعني يبين بان كاين عده عراقيل وعده نقاط الضعف. وفي هذا السياق دور النظام الجبائي الى جانب يعني السياسات العموميه اخرى، السياسه النقديه، السياسات القطاعيه، سياسه الشغل الى اخره، يبين بانه يعني هم على العموم لم يعني ما تبينش بان يعني كاين توزيع عادل للثروات. une politique fiscale très peu redistributive في المغرب. فما هي يعني اهداف سياسه جبائيه ناجعه و يعني عادله؟ بالنسبه للمقاولات هي تعزيز يعني
روح المقاولات، تعزيز وتقوية تنافسية المقاولات مع تخفيض الضريبة على الشركات الياس وتعزيز الابتكار من خلال غادي نرجع لهم فيما بعد يعني بعض المقترحات مثلا لو كريدي دامبو ريشيرش. ثانيا هذه السياسه الجبائيه الدور ديالها هي يعني الدعم وتقويه القدره الشرائيه للاسر مع انخفاض لير يعني الضريبه على الدخل وانخفاض الضريبه على القيمه المضافه لا تي في. واخيرا بالنسبه للدوله هذه السياسه الجبائيه خصها يعني تنتج عده موارد لكي يعني الدوله المغربيه يمكن لها يعني تستثمر في يعني الاستثمار العمومي البنيه التحتيه الى اخره. فإذا لاحظنا النقطة الثانية ما هي يعني الإكراهات التي يعانيها يعني النظام الجبائي بالمغرب. أولا غنقولها بالفرنسية حيت مصطلحات تقنية شوية. لو نيفو دو بريليفمون اوبليغاتوار مرتفع جدا، وصل إلى تقريبا 30% من الناتج الداخلي الخام. نستخدموا يعني جميع الضرائب اللي كاينة في الاقتصاد المغربي، ضرائب ولي كوتيزاسيون سوسيال. يعني هذا المستوى تيبين بان يعني مكانه المغرب وتنافسيه يعني الجبائيه في المغرب يعني منخفضه جدا مقارنه مع البلدان يعني اللي تجاوروا المغرب، ما يسمى بدول المينا 30%. وصلنا يعني واحد النسبة يعني مخيفة جدا، ويعني تدهور يعني التنافسية الجبائية للمقاولات. وإلا خدينا جميع هاد لي بريليفمون تنشوفوا بأن يعني الأسر لي ميناج هما اللي تيديو الثمن المرتفع، بحيث أن 65% من يعني الموارد الجبائية للدولة مكونة بثلاثة ديال الضرائب: l'IR, impôt sur le revenu, la TVA ou la TIC, la taxe d'impôt sur la taxe interne sur la consommation. كاين واحد يعني تفاوت في هيكلة النظام الضريبي، تفاوت في هيكلة النظام الضريبي، l'inégalité dans la structure de l'imposition، بحيث أن يعني الضريبة على العامل الشغل l'imposition sur le facteur travail مرت من 23% في سنة 2008 إلى 33% في سنة 2016-2017. l'imposition sur le facteur travail donc كاين واحد يعني ارتفاع يعني مهم جدا. وإلا خدينا يعني الضريبة حول العامل الرأسمالي الفاكتور ترافاي الفاكتور كابيتال عفوا مرت فقط من 5 إلى 8% من سنقول لو مارجينال دو لامبو. ويعني الضريبة على لا كونسوماسيون استهلاك قد يعني لا تتجاوز بالمعدل 18%. إلا خدينا القاعدة الجبائية هي محدودة جدا، بحيث أن 70% من يعني الروسات ديال الضريبة على الدخل تيجيو يعني من 4% من يعني الناس اللي تيخدموا في الشركات العمومية والخاصة 70%. إلا خدينا الضريبة على المقاولات لامبو سور لي سوسيتي 80% تيديوه فقط 2% ديال الشركات، و73 مقاولات تيخلصوا تقريبا تيساهموا 50% من يعني سميتو لي روسات ديال لامبو سور لي سوسيتي. إلا خدينا يعني الضغط الضريبي على المقاولات النسبة تتجاوز 50%، مرتفعة جدا مقارنة مع يعني البلدان الأخرى. فسنشوفوا بأن بالإضافة إلى ذلك المنظومة الجبائية في المغرب
ما تتمكنش يعني استعمال الوسائل ديال التضامن الاجتماعي بحيث ما تتمولش يعني سميتو ما تتمولش غنقولها بالفرنسيه لا جينيراليزاسيون لا كوفرتور ميديكال et la protection sociale. تأمين التغطية الصحية والحماية الاجتماعية. وأخيرا النظام الجبائي ما تيمكنش يعني خلق يعني نظام ديال المقاولات الصغرى والمتوسطة. بالعكس هذا النظام الجبائي يعني تيحفز تطور يعني الاقتصاد الريع كما أشار إليه يعني الإخوان. وأخيرا عدم الثقة ما بين المواطنين والنظام الجبائي ببلادنا. شحال مازال الوقت؟ أن عن ذلك المناظرة الثالثة ديال هذه الجبايات كما قلت سابقا الوزير ديال المالية قدم 10 ديال التدابير ويعني قدم مقترح المهم بالنسبة إلي هو يعني وضع أساس قانون إطار حول هذا النظام الجبائي الجديد. فإذا شفنا اليوم شنو داروا، إذا خدينا 4 ديال